المدرسة ديال ولدك، حنا راجعين من عطله صيفية ماشي من الدوري السعودي. هادو راه ماشي ادوات مدرسيه، هادو ادوات طبيه. فين كان الناس عند الجميع تخرج من الليساس ولا من البرنوسي ولا من ها غلاف ازرق، غلاف اخضر، غلاف احمر، بزاف ديال الاغلفه، الكون كامل وفي غلاف واحد. 4000 درهم غير ادوات باقي ما كسيناش. او مقيد عندهم يمين يمال وكتقول يكسيه من الفوق، هذا غنغطيها بالرضا معاهم. بزاف 2000 درهم الشهر باش نهار يتوظف يشد 3000 درهم الشهر، مشروع فاشل هذا. شوفي التواي معاهم، غتقول لهم غيدخل القسم وما يجلسش في الطاولة، وال transport لا جا ما يركبش فيه، يتبعوا بالجرا، وشوفي شحال غينقصوا لينا. خاصو شكاره بالروايد. شكاره بالروايد لا ندوزو ليه permis يسوق احسن، وملي غيجي من المدرسة غيطلع على الدار يحطها، ولا غيبلاصي هاد العساس ونهبط انا نخلصو الشهر تا هو. راه خاصو يوميا ال goûter ملي يرجع من المدرسة. على هو غيرجع نحط هاد الاموال الطائلة كاملة ورجع ليا مع 6 العشية. انا راه ما خصني نشوفو حتى للصيف. اما غنشريش لي فيه ريحه بالنشاط العلمي، غالي بزاف النشاط في عيد دياب ورخيص. راه خاصو قاعة باش نديرو فيها عصير، قاعة نديرو فيها الماء، وعاد ال lunch box باش ندير فيه الروز والبطاطا والصدر ديال الدجاج. تبارك الله وصل عمي، مقيدينو حنا في la salle، شنو غيطلع فورما هو يبني الصحة ديالو ويريب ليا الميزانية ديالي. خاصو لبسه كل نهار. لبسه كل نهار؟ انا راه قرايتي كنت كنضرب لبسه بدوره، والدوره الثانية لبسه.